لنتعلم اليوم أيها الأصدقاء كيف نعرض ساعة اليوم وتاريخ اليوم واسم المستخدم. نحن لدينا البرمجة التي تقول هنا أننا لدينا تاريخ اليوم، فإذا يجب أن يظهر في تنسيق معين وساعة اليوم. نلاحظ أن هنا الآن التاريخ أخذ هذا التنسيق حسب الطلب أننا نريده، وهنا ساعة اليوم أخذ حسب الطلب الذي نحن طلبناه. أما في حالة الكيس الحلقة select case تأخذ احتمال أن التوقيت إذا كان يجب أن يعرض معه نص صباح الخير أو بعد الظهر أو في الليل. فإذا عبارة تحية اللقاء نلاحظ أنها أصبحت good evening. أما السطر التالي فإنه يتحسس باسم المستخدم. نحن لدينا اسم مستخدم Windows User. سوف نعالج ونظهر فقط المحارف التي هي خاصة بالاسم قبل المسافة. المحارف خاصة بالاسم قبل المسافة إنها 8 محارف. فإذا في هذه الحالة نقول المتغير إذا كان يساوي 0 فإنه يؤخذ الاسم الذي تم تسجيله يساوي الفول نيم مع سبيس نيم. الفول نيم الاسم الكامل، سبيس نيم رقم 8. فإذا نحصل على الفيرست نيم الاسم الأول بدون اليوزر ويندوز فقط. وبهذه الحالة يتم دمج النص القديم الذي هو good evening مع المستخدم ويصبح في سطر واحد وتظهر الرسالة. فإذا هذه الرسالة تقول good evening اسم مستخدم ويندوز، وتقول التاريخ والساعة ساعة الآن وتاريخ اليوم. فإذا من البرمجيات الممتعة لأننا استطعنا أن نعرف كيف نعالج الحلقة وكيف نستدرج منها النص المناسب، وثم تنسيق التاريخ كان مميز وتنسيق التوقيت كان مميز، ثم استدراج الاسم الكامل وأخذ القسم الأول كان مميز، ثم دمج الكل في سطر واحد وعرض الرسالة المطلوبة. شكرا لمتابعتكم. نلتقي غدا بدرس جديد إن شاء الله.